أهلا بكم أعزائي من جديد على قناتي ميليون غوسيت ألف وصفة ووصفة. اليوم جبت لكم واحد الوصفة سهلة جدا اللي هي جبن منزلي نحضروه في الدار يعني بنكهة جديدة بالحبة السوداء والجوز. كنتمنى تشوفوا معايا الطريقة وكنقول Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons préparer ensemble du fromage blanc avec des noix fait maison, une recette rapide, très facile. Donc je vous dis à tout de suite, suivez avec moi la recette. Alors, pour réaliser cette recette, j'aurai besoin d'1 litre de lait, écrémé de préférence, 2 yaourts nature, 100 g de crème fraîche épaisse, 2 cuillères à soupe de vinaigre, du sel selon le goût et des graines de nigel, puis le jus d'un demi-citron. دونك المقادير غادي يخصنا لتر من الحليب كامل الدسم، يا ياغورت ناتور يعني طبيعي، ياغورت طبيعي، جوج علبتين من الياغورت طبيعي، القشطة الطرية 100 غرام، ملعقتين كبيرتين من الخل، هنا استعملت خل التفاح، الملح حسب الذوق، حبة البركة للتزيين، وحتى غنخلطوها مع الجبن في الداخل، وعصير الحامض نص حامضة نديرو العصير ديالها. غنبدا نصب الحليب ديالي في لا كاسرول. Donc je verse le lait dans ma casserole et je le laisse à température moyenne pendant 2-3 minutes. غنخلي الحليب ديالي يدفى واحد شويه، فاش كيبدا يدير ليا واحد الفقاعات نزيد عليه المقادير الاخرى. Donc dès l'apparition des bulles, je peux commencer à rajouter les autres ingrédients. Donc là, je vais rajouter le yaourt nature, نزيدو الياغورت الطبيعي ديالنا، القشطة الطرية، la crème fraîche épaisse, puis on mélange un peu à feu doux jusqu'à obtention d'un mélange bien homogène. غنقلو على النار في هذه المرحلة، يعني أفدو، وغنحركو شوية بشوية حتى يوليو العناصر كاملة متجانسة. نستمروا في التحريك.
on rajoute les 2 cuillères à soupe de vinaigre. Donc le lait va coaguler dès l'ajout du vinaigre. Voilà, le petit lait et le caillé vont se séparer. Là, j'ai rajouté le jus de citron également. Après, vous pouvez mettre soit l'un soit l'autre, hein. C'est pas obligatoire de mettre les deux. كيف ما كتشوفوا زدت ملعقتين كبيرتين من خل التفاح، وزدت كذلك عصير نصف حامضة ونصف ليمونة. عندكم الاختيار، تقدروا ديروا عصير الحامض بوحدو او لا الخل بوحدو. انا كانوا عندي بجوج وبغيت نديرهم بجوج. دابا الحليب غادي يتختر غادي يبدا يتجمع شويه بشويه بعد ما زدنا له عصير الحامض والخل. وكنستمروا في التحريك حتى كيبان لينا فريمون يعني الحليب الجبن كيتفرق على الماء. كنزيدو ملعقه صغيره من الملح حسب الذوق. Donc on rajoute un peu de sel selon le goût. On mélange. Vous allez voir comment le lait caillé va se former petit à petit.
فيما بعد غادي ناخدو هداك الحليب ديالنا أو الجبن، نصفيوه في يعني نديرو زي في حياتي أو ديال لاموسلين، ونصفيوه ونخليوه يرتاح ويتقطر مزيان واحد 15 دقيقة، ومن بعد نعصروه مزيان، نضغطو عليه مزيان باش كاع داك الماء اللي فيه يخرج، ونخليوه في هذاك لاموسلين. ثم ناخدو الورق المصاص ونغطيو به ديك لاموسلين، نخليو لاموسلين ونزيدو فوقها الورق المصاص، و ناخدو شي مول. انا خديت واحد البواطه من لي بواط اللي عندي، ونحطو فيه هذاك الجبن ديالنا بالورق المصاص، ونديروه في الثلاجه لمده 4 ساعات على الاقل. غتشوفوا كيفاش غادي ندير. يعني بعد ما عصرت هذاك الجبن مزيان وحيدت الماء كله اللي فيه، خديت هذا القالب درتو على جنب، وغناخد الجبن ديالي اللي عصرته، غندير اولا الورق المصاص وندير الجبن ونضغط مزيان، يعني نخليه به بلا موسلين ديالو، به بلا موسلين، ونضغط مزيان باش ياخد لي الشكل ديال هذاك القالب، ونخليه مع الورق المصاص باش يمص لنا الماء اللي بقى في الجبن ديالنا. نديروه في الثلاجه 4 ساعات على الاقل، ونعاودو نتلاقاو فيما بعد. ندوزو للتزيين. Donc on passe à la présentation, pardon. Donc une idée de présentation pour un petit déj par exemple, le matin, ça passe très bien. Donc une petite remarque, j'ai oublié de vous dire que j'ai coupé des petits morceaux de noix que j'ai rajouté au fromage avant de le mettre dans le moule. J'ai rajouté également un peu de graines de nigel, et puis j'ai bien essoré mon fromage et je l'ai disposé dans un moule pour qu'il prenne forme. نسيت en fait الكاميرا ما صورتش ليا واحد المرحله. انا قطعت قطع صغيره من الجوز او من القرقاع وزدتهم الجبن ديالي قبل ما نديرو في داك القالب. خلطت الجبن مع الجوز وحبه البركه، عاد وعصرت الجبن ديالي عاد ودرته في القالب. يعني قبل ما ندير هذاك المرحله كنت خلطت الجبن ديالي مع هذاك المكونين باش يجيني يعني فاش نقطعوا الجبن يكون فيه هذاك لو كروكون ديال الجوز. دابا نحيد، شفتوا الورق المصاص كيفاش مص لينا الماء اللي كان باقي فيه، وها هو فاش كنحلوه كيجي على هذا الشكل. يعني خدا لي الشكل ديال القالب اللي درتو فيه. على 4 ساعات كافيه يعني باش يجمد لينا هذا الجبن. سهل جدا كيف ما تشوفوا. هذاك النقط السوداء راه حبة البركة اللي درتها لداخل. يعني عطيتكم فكرة في هذه الفكرة ديال التقديم وجبة الفطور صباحية متكاملة. صحية
شهية. فكنقدم الجبن ديالي مع الجوز مع اللوز، مع شوية د الكيوي، الشريحة، العنب المجفف، وغادي نزيدو عليه شوية د العسل من الفوق. ونزيد عليه حبة البركة، يعني فقط للتزيين والتذكير بأنه راه فيها الداخل حبة البركة والجوز. وكنقدمه لكم بهذه الطريقة بالصحة والعافية. نتمنى تكون عجباتكم هذه الوصفة ديالي، ونتمنى أنكم تجربوها، واللي جربها ما ينساش يرد عليا في التعليقات. وكنشكركم على المتابعة، وكنقول لكم إلى حلقة قادمة إن شاء الله وفيديو جديد. Bye bye, à la prochaine, Inch'Allah. Donc j'espère que ma recette vous a plu, j'espère que vous allez l'essayer. N'hésitez pas à me laisser vos commentaires, et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette. هانتوما كيف ما كتشوفوا قطعتو لكم باش تشوفوا كيفاش يجي من الداخل. كيجي بحال هكذا. وكنقول لكم بالصحة والراحة إلى الملتقى إن شاء الله. باي باي.